النص الصوتي المقترح: الحمد لله الذي يكشف بنور الغيب ظلمات القلوب ويظهر لعباده آيات في المنام تبشرهم بالفرج والرحمة. في هذه الرؤيا العجيبة يسلك الرائي طريقا وعرا حتى يبلغ قمة الجبل، فإذا بمناد غيبي يأمره أن يرمي حجرتين على صخرتين مقرونتين رأسي شيطانين كبيرين، وما إن رمى الحجرتين حتى ارتج الجبل بدوي كالبرق وسمع النداء: لقد قتل الشيطانان والآن ستمطر السماء. وإذا بالرحمة تتنزل قطرات من الغيث بعد أن زال المانع الشيطاني الذي كان يحجب المطر عن الأمة. ثم يراه في مشهد آخر يحمل جواز السفر إلى أرض الحرمين، وكأنما بشر بأن الطريق قد فتح وأن الرحمة نازلة وأن مرحلة جديدة بدأت. إنها بشارة عظيمة. بسقوط الشيطانين ينفتح باب السماء ويتهيأ الطريق نحو مكة والمدينة، حيث الفتح الموعود والتمكين الإلهي. التأويل: الحجرتان ترمزان إلى وسيلتين أو فعلين حاسمين يقضي بهما المؤمن على قوتين شيطانتين معطلتين، قد تكونان فكرين باطلين أو قيادتين ضالتين أو نظامين مانعين للخير. قتل الشيطانين رمز لانتصار الحق على باطلين كبيرين. نزول المطر إشارة إلى الفرج القريب وفتح باب الرحمة بعد رفع الحاجز الشيطاني. ثالثاً، المشهد الثاني: جواز السفر والسفر إلى السعودية. ظهور فتاة من أبناء البلدة اسمها معروف تطلب جواز سفر لأخيها فيصل. الرائي هو المسؤول عن نقله في سيارته إلى السعودية. التأويل: فيصل الاسم يدل على الحكم الفاصل، إشارة إلى شخص أو مرحلة يميز فيها الحق من الباطل. جواز السفر إلى السعودية رمز إلى الإذن بالانتقال إلى أرض الحرمين، مركز الدعوة والمناسك، أي فتح باب جديد نحو قدسية وشرعية. كون الرائي هو الناقل يدل على دور تكليفي في حمل الرسالة أو تمهيد الطريق لشخص آخر يحمل دلالة الفصل والتمييز. رابعاً، العلاقة بين المشهدين. المشهد الأول يمثل العمل الروحي الجهادي، القضاء على المانع الشيطاني. المشهد الثاني يمثل العمل الواقعي البشري، الانتقال إلى الحرمين وما يتصل بالفتح والشرعية. الرابط بينهما أن المطر لا ينزل إلا بعد سقوط الشيطانين، والسفر لا يتم إلا بعد تجاوز العوائق. خامساً، الدلالة العامة. هذه الرؤية تحمل بشارة أن: 1. هناك مانعين شيطانيين يحجبان الخير والرحمة عن الأمة. 2. بزوالهما يفتح الله السماء بمطره، رحمه، فرج، بركة. 3. يفتح الطريق إلى أرض الحرمين، وهو رمز إلى مركزية المهدي والتمكين. 4. الرائي مؤتمن على دور في حمل الفيصل، أي الفصل بين الحق والباطل في المرحلة القادمة. الخلاصة: الرؤيا تبشر بأن مرحلة الظلمة والجدب المانع ستزول بعد القضاء على قوتين شيطانتين مقرونتين، فينفتح باب السماء بالمطر والرحمة. بعدها يبدأ انتقال إلى السعودية رمزاً إلى الحرم وبيت الله، أي بدء مرحلة شرعية جديدة تتصل بالتمكين المهدوي